السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين يا أحلى وأروع متتبعين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ أحوالكم طيبة؟ كنتمنى تكونوا دائما بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال. وكما العادة والهلا يقطع علينا عادة، أحلى ما نبداو به كلامنا هو ذكر الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. كما كتشوفوا بديت لكم الفيديو بهذا البوكي ديال الورد اللي شريته وجدته. غادي ان شاء الله نبارك لواحد السيده من لا فامي اللي شرات دار مشطبه ودارت لها الفينيسيون، وغادي نصور لكم وتشوفوا قبل ما تصلحها ومن بعد ما تصلحات. وبطبيعه الحال بما انني انا اول وحده غادي ندخل الدار، فكرت اشنو ندي ليها. ما قلت ما كاين ما احسن من الورد. ايوا صافي خديت ليها هذا البوكي دو فلور، وحنا غادي دابا ان شاء الله لعندها نباركوا ليها وتشوفوا الدار كيفاش كانت وكيفاش ولات. اول حاجه دابا غادي تشوفوا الدار ملي يلاه تسلماتها. غير سمحوا لي التصوير، ماشي انا اللي صورت، هي اللي صورات. لهذا غادي يبان لكم شويه الصوره ما زاكياش، ولكن ماشي مشكل. انا بغيتكم غير تشوفوا الدار قبل ما تصلح كيفاش كانت، وعاد انا غادي نصور لكم كيفاش ولات من بعد. هنا كما كتشوفوا عقلوا على هاد البيوت هادو، ها هما كيفاش دايرين. مهم راه خدات الدار مشطبه، يعني ما فيها حتى شي فينيسيون حتى شي حاجه. كما كتشوفوا غير لياجور هي اللي غتكمل كل شيء. هذا وليدها الصغير كما كتشوفوا تا هو راه كيعبر وكيقيس. المهم تا هو مشارك في الفيديو. هنا هاد البليصه هذه هي اللي غادي تكون كوزينه، هي اللي فيها البالكون. غادي تشوفوا مزيان داك الفرق الكبير بين كيفاش خدات الدار وكيفاش رجعتها بذوقها تبارك الله. داكشي غزال. كما كتشوفوا هنايا هذا هو البالكون ديال الكوزينه. وفي الحقيقه البالكون في الكوزينه فكره مهمه بزاف، لان الكوزينه هي البلاصه اللي كيكونوا فيها الروايح ديال الطياب، وكتكون فيها لا فابور، وتيكون فيها يعني خاصها بلاصه منين تنفس. المهم تبعوا معايا مزيان. هنايا راه واخا كاين هاد الماتيريال ديال البني وداكشي، هذا بيت اخر حتى هو غادي تشوفوه كيفاش غادي يولي. وهاد البلاصه هذه راهم مخصينها البلاكار، خلاوها هكا محفوره صافي. وهنايا بيت اخر عاوتاني تقريبا فيها 4 البيوت وسيجور. البيت الاخر حتى هو كما كتشوفوا هنايا بلاصه البلاكار مخلينها حتى هي. وهذا هو السيجور اللي قلت لكم. ودابا غادي تشوفوا الدار من بعد الاصلاح. وبطبيعه الحال راكم عارفه كرم المغاربه، حنا جبنا ليها الورد مسكينه ولقيناها هي مجده لينا الحليب والتمر، الطعام المفضل عند سيد الخلق الرسول صلى الله عليه وسلم. دابا على بركه الله نبداو الجوله ديالنا من بعد الاصلاح. هنا اول حاجه غادي نشوفوه هو الصالون. راه واخا في التصوير كيبان لكم بحال ما عريضش، ولكن راه عريض تبارك الله وكبير. هنا كتشوفوا هاد البليصه هادي باقا ما قادتهاش، قالت لي بغات دير لها شي حاجه ديال الخشب. انا ما عرفتش، شرحت لي وكيل ما فهمتش شي حاجه شي ديكور ديال الخشب. هنا كما كتشوفوا دارت النيون في اللون الابيض. وبالنسبه للشراجم كلهم دارت هذا اللون هذا ديال البي في سي، دارت اللون القهوي اللي عطى منظر زوين مع هاد الصباغه هكا اللي لونها بارد، والجليج تا هو في البيض. هنا غادي نخرجوا من الصالون. كاين على اليسار غادي تشوفوا كاين حمام. هذا الحمام الاول لان الدار فيها 3 ديال الحمامات، 3 ديال الطواليطات، جوج فيهم الدوش وهذه طواليط بلديه اللي دارتها جوست حدا الصالون مع الدخله ديال الدار. هنا كما كتشوفوا راه لعبات على اللوينات الباردين اللون الابيض، ولافابوات هنا ماشي كبار بزاف وماشي صغار. وهنا دارت هاد الجليج هذا تا هو في داك البلون كاسي تقريبا، المنظر ديالو زوين. والمرايه هي هذه المرايه اللي دارت في الحمام، زوينه سامبل وزوينه. كما كتشوفوا الجليج هنايا شفتوا اللون ديالو داير بحال الرخام، والبيض ديالو كترتاح فيه العين. هنا مباشره من بعد الصالون والطواليت اللي حداه كاين السيجور اللي شفناه قبيله كان مربج. ها هو شفتوا كيفاش ولا دابا نفس الجليج ونفس الالوان ديال الحيط، جا رائع. وهنايا في السقف دارت هاد الزويوقه بالقبص اللي هي
خفيفه وزوينه. وكما كتشوفوا حتى هنايا دارت النيو، دارت هاد الدريه صغيره هكا ماشي طخو شارجي، حتى هي عطات واحد المنظر زوين. هنا غادي نرجع لكم الكاميرا لهذا الكولوار هذا اللي جا من الدخله ديال الباب حتى للداخل. على اليسار كاين السيجور، ودارت فيه هاد المربعات هكا، ودارت فيهم هاد لي سبوت اللي بحال تيعطيو داك ليفي ديال الوريضه. وهنايا دارت فيه حتى داك النيو حتى همايا، الا ما بغاش تشعل هادوك لي سبوت غادي تشعل غير النيو، الضو ديالهم بارد شي شويه. ومن السيجور دابا غادي ندخلو، كما قلت لكم السيجور راه كيشوف كاع البيوت تقريبا. غادي ندخلو دابا لبيت اخر اللي جا في اليسار ديالو، كاين تاني دوش واحد اخر وطواليت روميه، هذه ماشي بلديه بحال اللي شفنا قبيله. كاينه هنايا طواليت ودوش، تبارك الله راه كبير. راه المهم التصوير ما كيبينش داكشي هو هذاك، ولكن كبير. وكما كتشوفوا المرايه اللي دارتها هنا شكيلها زوين حتى هي. وهذا هو الدوش كما كتشوفوا، دارته تقريبا من فصيله القهوي الماغون صافي. هنايا كما كتشوفوا لتحت هنايا ما دارتش هذيك الجفنه، دارت غير الجليج. من بعد غادي دير البي في سي باش الواحد ملي يبرد الحال ما يحسش بالبرد. وهنا دارت هاد اللعيبه هذه اللي ولاو كيديروها في الدوشات دابا. المهم كتصلح بزاف ديال الحوايج ديكوراسيون، لا المهم الواحد كيدير فيها داكشي اللي بغا. ولافابو هنا كما شفتوا بحال الاخر، دايره لافابوات ماشي كبار وماشي صغار. سالينا دابا من الدوش الثاني، غادي ندوزو البيت اللي حداه، كبير حتى هويا وبحال الشكل ديالو مربع. وغادي يبان لكم كبير غير من خلال المساحه اللي مخلين البلاكار. كما كتشوفوا دايرين هنايا بحال الدريجه، من بعد غادي دير فيه بلاكار بالخشب ان شاء الله. وخلات لي هاد البليصه هذه جلجاتها هكا بحال الدريجه وخلاتها. بالنسبه للاضاءه في هذا البيت كما شفتوا راه كل بيت دارت ليه شكل معين. هنا دارت شكل دائري، ودائما نيون في لون معين. هنا دارته في الغوز، وبطبيعه الحال دوك لي سبوت في الجناب الواحد كيمل من الاضاءه كيبغي يبدل على حسب الاختيار ديالو. اما كيستعمل لي سبوت ولا تيستعمل النيون ولا تيستعمل البوله للوسط، المهم حسب المزاج ديالو. غادي نخرجوا من داك البيت عاوتاني وندوزو تاني من السيجور باش نمشيو للجهه الاخرى اللي غادي تكون فيها الكوزينه. هنا غندخلوا الكوزينه هي الاولى، عاد نكملوا الدوره ديالنا في البيوت الاخرين. كما كتشوفوا هنايا هاد الليفي اللي استعملات عجبني، غزال كبير وحتى الشكل ديالو مودرن مع هاد الروبيني هذا صراحه شكل زوين. وهنايا هذه هي البلينته اللي دارت في الجليج ديال الكوزينه. المهم حاولت انها تلعب على الالوان البارده اللي كتريح العين، لا في الصباغه ولا في الجليج ديال الكوزينه ولا ديال الارض ولا حتى ديال الحمامات. وتبارك الله الكوزينه واسعه وكبيره صراحه. زعما انا الكوزينه كتعجبني تكون كبيره. وهذا هو الشكل اللي دارت في السقف، حتى هو دارت فيه هاد البوله الوسط، ودارت فيه حتى هو الليد ولا النيون كما تيسميوه صافي. والبالكون هو هذا هو البالكون اللي شفنا قبيله، كان كله باقي غير سيما.
ندخلوا نشوفوه دابا تشوفوا كيفاش ولا. هذا هو البالكون ودارت ليه الحديد، المهم على الوليدات، عندها الوليدات باش تحيد عليها الخطر وتبقى هانيه مع راساتها. المهم راها باقا مسكينه مازال ما كملتش التخمال ديال الدار. انا هجمت عليها قبل ما تهز الرحيل ديالها، جيت قلت لها باش نصور دغيا ونمشي. حدا الكوزينه كاين هاد البيت الاخر حتى هو، كاع البيوت تبارك الله كبار، غير هذاك اللي شفنا قبيل اللي كبير شي شويه ومربع. حتى هاد البيت كما كتشوفوا السقف دارته مختلف حتى هو شويه، وتا هو فيه النيو صافي ونفس الصباغه ونفس تقريبا نفس الموديل دايره فيه تا هو لي سبوت والشرجم في المارون كيف ما شفنا الشراجم الاخرين. وهنايا هذا هو البلاكار اللي قلت لكم قبيله كان بحال السيما، هو جلجاتو بهذا اللون هذا وجداتو باش نهار يجي ان شاء الله النجار يقادوا ليها يصيبوا هكا مجلج ومصيب. صراحه فكره زوينه الله يعطيها الصحه. وهنا كاين دوش واحد اخر، يعني بحال عندها طواليت بلديه وجوج طواليطات روميين بالدوشات ديالهم. وهنا كما كتشوفوا دارت جليج في اللون الكري المفتوح، حتى هو يمتيسع وكبير. وهذه هي البلاصه ديال الدوش، حتى هي اللي غادي دير فيها البي في سي من بعد. حتى هو فيه لوينات مفتوحين، وصراحه عجبني الذوق ديالها انايا. هذا الشكل هكا ديال الجليج حتى هو زوين. ودابا غادي ندوزو لبيت واحد اخر. هنا حاولت نهبط الريدو باش ما يبرزتنيش الشعاع في التصوير. صافي المهم تقريبا غادي يبان لكم انه نفس اللوان نفس الجليج نفس الشكل، ودائما كتلعب على النيو في شي لون معين. وهنا غادي نقرب لكم تشوفوا هاد السوارت ديال الضو، عجبوني هادو اما البريزات ولا السوارت ديال الضو اللي دارتهم في هاد اللون اللي بحال البرونز اللي كيتماشى مع اللون اللي دارت في الحيط. وفي هاد البيت حتى هو كاين بلاكار كما كتشوفوا بحال البلاكار اللي شفنا في البيت الاخر، حتى هو جاتو بنفس اللون اللي دارت في البلاكار الاخر، وجداتو هكا ملي يجي النجار يلقاه موجود. كنظن ان الجوله ديالنا تسالات، وكنظن انكم غادي تشاطروني الراي في ان الاختلاف كبير بين كيف كانت الدار وكيف ولات. بطبيعه الحال كاينه واحد اللمسه زوينه ديال مولات الدار، وانا شخصيا والله العظيم دخلت للدار عجباتني وارتحيت فيها وحتى العين كترتاح فيها. ما بقى لي الا نقول لكم الفيديو ديالنا غادي يتسالى هنا. واذا عجبتكم هذه الجوله شجعوني باللايكات راكم كتنسوهم، ودعموني بالتعليقات الزوينين ديالكم باش نزيد القدام دائما. وغادي نقول لكم الى اللقاء مع فيديو اخر.